السلام عليكم، أنا مالك زويتن، عندي une société de 3D. À part la 3D، نعمل architecture d'intérieur et décoration. أني presque من أول عباد استعمل SMOFT من V0، وقتها مازلت في développement، مازلت حتى ماهيش accessible للعباد. كانت البدايات كيما اي application، من الاول فيها برشا des bugs وكل شيء، حاجة عادية على الاخر. عطيت شنو نحب اني بالضبط، مثال في l'affichage، علاش هذه ما نعملوهاش هكا، علاش هذه ما نعملوهاش هكا. L'équipe كانت متجاوبه الحقيقه، واي حاجة من الاول كنا ثم برشا حاجات ماهيش كاملة في اي معناها ticket تبعث، l'équipe كانت متجاوبه معنا. وبعد شوية بشوية l'application بالحق تطورت على الاخر وكبرت وولات بالحق بمواصفات عالميه، مع انه يعني كنت نستعمل في application عالمية ماهيش تونسيه. معناها بالحق SMOFT ما تقلش على les concurrents تاعها ال internationales. ننصح صاحب كل مشروع، كبير كان ولا صغير، انه يستعمل SMOFT، على خاطر SMOFT تسهل برشا الخدمه، تسهل برشا ال contact مع l'équipe نتاعك زاده، تنجم تخليكم معناها الكل عندكم une vision واضحة على ال projet كامل، على الدخول والخروج، على les factures، على les devis، على les fournisseurs، على ال client، كل شيء. L'équipe كاملة تكون محطوطة mise à jour. تعاون على الاخر، خاصة حتى كان باش تبدا جديد يمشي مع SMOFT، خاطر تجربة ياسر حلوة.